شنو نوجد لكم اليوم الفطور؟ كل نهار نفس السؤال. صافي ماما، صوبي مسمن بالخليع. واسال الخليع، انت باقا عاقل على الخليع؟ نبقى ولا ما نبقاش خليع. بغيت ندير لكم مسمن حافي، ندير لكم مسمن حافي. صافي بلا خليع، ديري غير مسمن بوحدو. لا حتى مسمن عادي ما قدرش عليه، ما فيه ما نعجن، ما فيه ما ندير شي حاجه، شي حاجة ساهله. فكري معايا في شي حاجة اخرى، دي ما عجبتنيش. علاش انت كتسوليني؟ زيدي فكري، زيدي فكري. ماما عندي حل مزيان، دابا انت عيانه، نكومونديو من الزنقه. ويلي على نكومونديو من الزنقه؟ واش ناكلو ماكله الزنقه؟ خصني نوجد في الدار. صافي ديري طاجين. وين على الطاجين؟ ما ناخذش اليوم صباح الشميشه ولا جالس على الطاجين وخبز والمرقه وداك الشيء ورمضان. عاودي فكري معايا في حاجة اخرى. نصوبوا البغرير. انا اختي درت فيه 15 كيلو انا من الوطن ديال دابا، ها بالمعجنات تتقي عندي هكا، المسمن هنا والبغرير هنا وكل وحده في مجموعة. ما اختي لا بركه، نديرو غير salade. ولينا قليات حنايا، نبغى شلاضه نائسه نهار كامل وصايم وياكل شلاضه في الليل. لا خص شي حاجة اخرى، زيدي فكري معايا. تصوبي الحريره. واش ما عيشوش من الحريره؟ صافي طلعت لي هنا الحريره، انا مابقاش باغا الحريره. فكري معايا في شي حاجة اخرى. ديري les pâtes. ويلي على les pâtes، جالسة في ميلانو وانا قاعد قال لك ب les pâtes، كاين شي واحد كيفطر ب les pâtes؟ واش les pâtes بعدا؟ ماما اش ديري؟ ديري غير العصير. الله، عصير فكرة مزيانه. نحط لكم هذاك السلو اللي حتى واحد ما ضارب به هذا رمضان. 20 يوم داز درت واحد ما ضرب هذاك السلو، كل عام صوب سلو حتى ما كيديرو، كنحطو في طبسي كنردو كيما هو، كنعاود نردو غد ليه الناس التفصيل تعاود ادي 20 يوم. يا بنات ما بقاش لي الحامض. هاك بلاتي، هاك خذي هادي هادو، هاك ديري مخيطه صافي، هيا يقدك، هاك تري الماء ونوضي عاونيني.